ودي الحاجه الجديده اللي محدش قالها في اي فيديو قبل كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده عن قوائم التشغيل بطريقه جديده، هنقول فيها حاجه ما اتقالتش قبل كده، بتزود البحث، بتزود كمان المشاهدات على الفيديوهات. هنعمل الكلام ده ازاي؟ قوائم التشغيل كلنا تقريبا نعرف بتتعمل ازاي، تمام؟ مراجعه كده بسيطه عليها، وبنقول ان احنا هنا جوه قوائم التشغيل بنعمل اظهار الفيديوهات، بنضيف فيديوهات، بنضيف جميع الفيديوهات لو عايزين. طبعا بيقول لك عايزها مشاهده لاحقا، ولا عايزها مثلا موجوده عندك في القائمه اللي انت عاملها، وبقيه الحاجات اللي انتوا عارفينها، اعداد تشغيل وحذف، الكلام ده كله مش مشكله خالص. طبعا اهم حاجه اللي انا عايز اتكلم فيها النهارده موضوع الوصف. حلو الكلام. وقبل ما نتكلم فيه ونضيف الحاجه الجديده اللي عايزين نقولها، بنقول ان اصلا قائمه التشغيل دي عشان بنيجي بنعملها منين؟ بنعملها من بره، بنخرج بره كده في محتوى القناه نفسه، وبنيجي نقول له مثلا هنا انشاء، يقول لي عايز تعمل انشاء ليه؟ لو قائمه تشغيل جديده بقول له اه، يقول لي طيب عايز تعملها علنيه ولا خاصه ولا الكلام ده؟ بقول له اعملها علنيه اصلا، تمام؟ بس ساعات بتتعمل غير مدرجه لغايه ما تتظبط، ونضيف فيها كل الفيديوهات وكل حاجه بنعملها علنيه، تمام؟ الوصف هنا اللي احنا عايزين نضيفه اللي هو العنوان اللي عايزين نضيفه هنا، تمام؟ العنوان مهم جدا لانه عامل زي عنوان فيديو، هو اللي بيشد الناس. ممكن تحط فيديوهين ثلاثه حاجه متخصصه اكتر من اللازم. يعني انا عندي مثلا بشرح حاجات في الموبايلات، في التعليم، تمام؟ بشرح حاجات مثلا في ادسنس، بشرح حاجات مثلا في بلوجر، فالحاجات دي كلها لازم كل حاجه تحط لها قائمه لوحدها. طبعا ضيق الوقت كنت حاطط كله في قائمه واحده وسايبهم لغايه ما لقى لهم وقت عشان اعملهم. طيب تعالوا ندخل بقى هنا ونقول مثلا انا عايز اضيف هنا بقى الحاجه المهمه اللي انا عايز اتكلم فيها. ايه هي؟ اللي انا عايز اتكلم فيه هنا مهم هو ان انا عايز اعمل هنا وصف، بس عايز اعمل وصف كويس جدا. يعني ايه وصف كويس جدا؟ يعني ما احطش فيه زي وصف الفيديو اللي كنت بعمله، احط فيه مثلا فيديوهات عندي، او احط مثلا فيه كلام موجود وخلاص. مثلا هيجي كلام زي ده مثلا، يعني انا عايز مثلا انجليزي، انا بدرس انجليزي، بعمل ايه؟ بروح ما بحطش حاجه من دماغي، بشوف ايه المتصدرين مثلا قائمه البحث واخد واغير، ما احطش حاجه زي ما هي. طبعا باجي اعمل ايه؟ باجي مثلا هنا تعليم مثلا انجليزي من الصفر، حلو كلام، كتبت العنوان وظهر لي الناس ديت. طيب انا ببدا اعمل ايه؟ ببدا اشوف مثلا اول اتنين، الراجل ده جايب 12 مليون وده 32 مليون، دخلت عند الناس ديت بدات اشوف الوصف بتاعهم ايه. طبعا انا مش هاخد يعني حاجه هم كاتبينها واحطها، لان الكلام ده ما يصحش وممنوع وما ينفعش. حلو الكلام. احنا نمشي قانوني ازاي؟ ناخد الوصف ونغير، نشوف احنا عايزين نعمل ايه. ممكن نفهم كمان على فكره ونكتب حاجه قريبه جدا منه. ليه؟ عشان نقدر نصدر معاه نتائج البحث. هتقول بس هو هنا معلش بقاله كذا سنه، ده واحد بقاله مش عارف 5 سنين وده سنتين والكلام ده. نجرب ونشوف، يعني التجربه هتقول لا مش يمكن لسه شغال بتشاف لغايه النهارده واحنا عارفين حاجه عن الموضوع ده. طب نعمل احنا الكلام ده ازاي؟ بنيجي هنا طبعا، انا باجي هنا طبعا في القائمه بتاعتي اللي انا عاملها ديت، واجي اقول له ايه؟ اقول له الفيديو الثاني كمان بالمره اهو. الكلام ده هاخد الكلام ده كله مثلا واقول له هو ده مثلا اللي انا هاخده من عندك، هناخد ده هنا كده، هقول له اديني كوبي ده من عندك كده، انا هاخده ان هو ايه؟ ان هو الوصف بتاعك، ان هو الوصف، واروح هنا اترجمه عشان احطه فين؟ احطه في البحث عندي في قائمه التشغيل. وهو ده الجديد اللي انا كنت عايز ايه اقوله. حلو الكلام. ان انا باجي هنا، تمام، باجي اعمل هنا اقول له ايه؟ اقول له انا عايز احط هنا الجزء اللي عندك ده اللي هو بتاع الوصف، اللي هو ممشي لك الشغل كويس والكلام ده، بس طبعا انا هغير الكلام ده ما اسيبوش زي ما هو. حلو. وباجي هنا طبعا بعد ما اغير الكلام ده باخده اترجمه، واجي اقول له انا اترجم بالانجليزي، مش عايز لغات كتير. واجي هنا طبعا واجي اقول له طيب خلصت انا هنا، طيب ممكن اعمل هنا كنترول سي كنترول في، تمام، وابدا اعمل هنا ترجمه، واسيبهم هما الاثنين، ما اسيبش الانجليزي بس. وبالنسبه برضه للتايتل او العنوان برضه نفس الكلام. العنوان انا ممكن اعمل جزء، هشوفه مثلا بيسمح لي، انا بكتب مثلا بيقول لك انت عندك هنا كام؟ عندك هنا 150 حرف. 150 حرف دول ممكن احط مثلا جزء، مثلا احط مثلا عربي، احط جزء كمان انجليزي، تمام؟ بس طبعا انا بهتم جدا ان انا اشوف الناس اللي بيجوني انا عندي مين. يعني انا بيجي لي مثلا ناس يقروا عربي كتير، مثلا مصريين كتير، مثلا من السعوديه، من العراق، كذا عربي، يبقى انا ما احطش التايتل بتاع انجليزي، بحط هنا عربي، تمام؟ وبعد كده ممكن اعمل سلاش واعمل اكتب انجليزي، او ممكن ما اعملش الكلام ده خالص، ممكن اكتفي بايه؟ بان انا اعمل بس هنا في الوصف العربي والانجليزي. ودي الحاجه الجديده اللي محدش قالها
في اي فيديو قبل كده، ان انت لازم تزود بزود هنا انجليزي، ممكن تزود فرنساوي، الماني، الكلام ده عشان تضمن ان الفيديوهات تتشاف. لان انا عن تجربه في فيديوهات كده كنت بعمل ترجمه عربي وادخل على الوصف واعمل انجليزي، لما كنت بعمل في العنوان زي مثلا هنا او حاجه زي كده، الكلام ده كان ما بيزقش مع الناس قوي، ما كانش يهضموه. لكن لما كتبت ليه؟ لان انا ما كنتش واخد بالي، كان بيجينا اجانب بس قليلين، فطبعا كان بيجيني برده بس قليل تاني، ولا مشاهدات بتقل، فكان لازم اترجم عربي، وقلبت طبعا كله عربي نتيجه المشكله دي. وحليت المشكله دي بالوصف اللي انا عملته بالمشكله دي. ممكن قبل ما اكتب هنا العربي ده بكتب هنا برده عنوان تاني بانجليزي، بالماني، باي لغه تانيه. تمام. ممكن نعمل كمان حاجه مهمه جدا عايزين نعملها، ان احنا بنصنف بس الفيديوهات بتاعتنا في كذا قائمه تشغيل. وانا ما بنصحش بالقوائم الكتير قوي، نحاول بقدر الامكان نكون تخصصنا في حاجه واحده. لان انا زمان لما ابتديت مثلا تعليم، ابتديت مش عارف ايه، ابتديت قبل ما ادخل في التكنولوجيا ابتديت في حاجات كتير. فانا عندي حاجات مثلا بحطها في حاجه اسمها المتنوعه، ده اللي هعملها بس لما افضلها شويه. تمام. واحاول الموبايلات جزء والتعليم جزء، اقسم جزء، حاجات بسيطه كده، بحيث ان ايه اللي يدخل ما يلاقيش 20 قائمه تشغيل، يدخل يلاقي مثلا ايه 8 قائمه تشغيل، 6، 8، اي حاجه رقم كده يكون قليل عشان ما يتوهش، بس ماشي فيه اللي جزء، كل حاجه بسيطه كده. طبعا ما ننساش نشوف موضوع ان هي بتشتغل ازاي. يعني ايه الفيديوهات اللي احنا بنعملها، اللي احنا بنعمل طبعا قائمه تشغيل بيجوب جواها فيديوهات، الفيديوهات دي بشكل عشوائي ولا كل جديد اللي بنزله هو اللي بيروح؟ انا رايي ان كل جديد هو اللي يروح. ليه؟ لان دي لما بتيجي تتشاف بتعمل لك زياده في المشاهدات. يعني ما ينفعش موضوع الترتيب العشوائي ده، بيبقى مشكله كبيره جدا، انا بشوف ان هي مش حاجه كويسه قوي، ودي حاجه مهمه. طيب في حاجه كمان مهمه، العنوان مهم جدا ان هو نفسه يكون عنوان القناه، ما يحطش اي عنوان تاني. تمام. وفي برضو حاجه كمان، ان احنا ما ناخدش فيديوهات مثلا من حد ونعرض على اساس ان احنا ايه، على اساس ان احنا نركز في ان احنا الناس تدخل تشوف الفيديوهات عندنا وتبدا تعمل مشاهدات ونبدا نزود في المشاهدات. لو حبينا نعمل مثلا ايه مشاهده لزميل مثلا، بنحط فيديو عن الفيديو بتاعه عندنا مثلا عشان نزود مشاهده عنده او الكلام ده، كل ده بيكون بناء على ترتيب الجمهور هو عايز ايه. يعني ما ينفعش مثلا الجمهور عندك يكون مهتم، يعني انا عندي مثلا بشرح موبايلات، بشرح ادسنس، ما ينفعش الجمهور عندي يكون مهتم بالموبايلات جدا، لان كذا حد يقول لي الناس مهتميه بالموضوع ده عندك مثلا، واجي مثلا اعرض لحد عندي حاجه الادسنس، حاجه مثلا خاصه بمدونه بلوجر او كده. لازم لما اجي بعرضه لحد عندي عشان اقدر افيده، لازم يكون بعرض له حاجه الجمهور بتاعي مهتم بيها عشان انا اقدر كمان افيده. ودي معلومه لاي حد عايز يعرض لحد مثلا فيديو على المنتدى، يبدا يشوف الناس عنده مهتميه بايه. لان في زمايل كتير مثلا ده عايز يعرض عند ده وده يعرض عند ده والكلام ده، يبدا يزود ناس ومشاهدين، ويبدا يزود العدد عنده، الزوار، الكلام ده، الجمهور بتاعه لازم يهتم. ودي نقطه مهمه جدا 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 لاي حد عايز يكبر القناه بتاعته، لازم يعملها، يشوف اللي هيعرض عنده ده في المنتدى الفيديو بتاعه الناس مهتميه بايه. بيعرف الكلام ده منين؟ لما بيدخل على حاجه اسمها الشائع. الشائع ده اللي هو مثلا ايه، باجي مثلا هنا اهو، مثلا اهو بعمل ايه، بدخل هنا على الفيديو بتاعي، بدخل على الفيديوهات هنا، حلو الكلام، باجي هنا بمسك الفلتر، بدوس هنا على الشائع، بشوف الفيديوهات هنا ايه اكتر فيديو جايب. تمام. طب الفيديو اللي قبله، طب الفيديو اللي قبله، طب الفيديو اللي قبله، بقعد ادور وراه في الموضوع ده كتير جدا. ليه؟ عشان اقدر اشوف هو اكتر حاجه متشافه عنده ايه. ده متشافه عنده الكلام ده، الحاجات دي وتكون قريبه، وده حاجه مهمه جدا عشان اللي عايز يعمل ايه، يعلن عند حد من الزمايل. طيب كل حاجه عن قائمه التشغيل قلناها، ولو عجبكم الفيديو ما تنساش في اللايك والشير، وشكرا لكم وربنا يوفقكم.